اولا هذا هو اللي كنستاهلوا منه. لا بلاتي استي، هذا بلاتي، راه هادشي حاربني، راه وليت انا باغي نقلب عليه. انا بغيت نسول، انا اللي وصلت، انا اللي ضحينا معاك وخسرنا رزق والدينا وولادنا ورزق روينا كحلة اللي كيتنا هاد الحملة، وما خديت من عندك حتى ريال وما طلبتش المقابل. لا ما بغيت اصلا. في ال parking كان عندي حكم، كان عندي حكم، كان عندي حكم، كان عندي حكم. لا تخلصت فيه، ماشي بعهدك. انا خسرت 13 مليون ناهيك على هذا. هذا هو الجزاء ديالنا اللي تحطك الساكنه، اللي حنا نوليو اللي نهضه السلام حطمت الرقم. اش غادي ما يمكنش نعطيك ال parking فابور. اعطيني رزقي اللي كنتسال. اش كتسالني انا؟ كنتسال كانت الحملة 13 مليون. حبا ومصيفط لك في الواتساب. وملي خرجت قلت لي غادي نصيفط لك تاخذها. تنسال 13 مليون، كلشي في راسو. عيط على هذا، علاش باس محشومه باش هذا هو المضمون فيك. جيبوني باش ما ننفذش عليك. اش نفذ عليا؟ نفذ عليا مليار، نفذ عليا جوج. انا راه جاي نقطع هذا غير على اساس راه حشومه. راه وصلنا البرلمان والرئيس. انا غنمشي، وليتي كتجريني حيت ما غنقولش شي كلمة تاع حشومه. والله الا حشومه عليك بالقسم، والله الا تدير رزق عباد الله، الا حشومه. رزقي انا ورزقي ديتي ديال ولادي وكلشي شاهد بيه، كلشي شاهد بيه، وخليتيني يخدم وخليتي ولادي ميتمين. انت جيتي باش غادي نعطيك شي حاجة ديال الجماعه، ما يمكنش تاخذها. تعطيني الجماعه، انت خليتيها سايبه، انت خليتيها سايبه للشركات الوهمية ديالك، انت خليتيها سايبه المدينه. جميلنا بتركب وتزيد، جميلنا بتركب وتزيد. السير راه كلشي عاقبك، كلشي حفظك، كلشي قراك. اش وقع لك صاحبي؟ اش واقع؟ ها هو اللي واقع، ها هو كيضحكوا على الطقوس في المدينة هنا، حيث المدينة اصلا ما فيهاش الجمعيات وما فيهاش، مع احترامي للبعض، ما فيهاش الرجال. لو كان فيها الرجال على هذه الهيمنة اللي كاينه هنا في هذا المجلس منذ سنوات وهذه ال5 سنين الاخرى، كارثة عظمى، كارثة عظمى. هذه هادو يمثلونا، اللي نتوما كتحضروا للدورات وكتشوفوا الوقائع كاملة لتبادل السب والشتم بيناتهم والاهانات. دابا هو خارج، اش درتي؟ نطبق عليك. اش دار؟ عمركم شفتوا شي رئيس مواطن ضعيف بزاف يدير ليه مليار، مليار كتعويض؟ انت هو هذا، ولكن راه قريب يوم الحساب، يوم الحساب ويوم العقاب قريبا ان شاء الله. والله انت دابا نشوفوا كل شيء على حقيقته. وبارك اللي شفتوا، راكم شفتوا قدامه.